وليت نسمع كلام راجلي اللي يقول لي هو هذاك هو، ما تمشيش لك البلاصة ما نمشيش، ما تعملش لك الحاجة ما نعملهاش. مشيت بكلامه هو، الله يرحمه وينعمه، هو مصلي عني بدماغ يفهم القدام. كي يقول لك الحاجة ما تعملهاش راهي مستيري هكا وهكا، نوقف عليه في مصلحة صغاري. ضحيت وصبرت وخدمت ومع راجلي ووليداتي، ربيتهم على الدين وعلى التربية وعلى الاحترام وعلى تو الرحمة تلحق على ابوهم من كل بقعه. انا نوصل 4 سنين ما نروحش من راس خواتي ومن راس دارنا، ال4 سنين بال5 سنين، من اجل ولادي، من اجل راجلي وولادي. التضحية هي الكل. وصلت ولاباس والحمد لله، وتوا نحمد ربي ونشكر. نوصل نتبع من بلاصة لبلاصه، يمشي يقرا études نتبعه، يجي مروح نخلط عليه، ما خليتهمش. ونراه هكا خلطه كيكة وبرا ما مش عاجبتني نوقفوا عند حد، كي انا كي بوه. هذوكم تاج راسي، بنتي ووليداتي عوضولي واكثر. عمناول مشيت عمره والسنة راني راجع. ما ربي فضل لي وليداتي، ربي يخليهم لي وربي لا يحرمني منهم ويعطيهم ما يتمنى.